سلام كبرات تخطاتلت مدب زينا جز تي في نلومي فليز ولا مدب حزنا قريبنا لنا كتكتاتلنا بخبرنا عدم نزو حلفة حموش عمتات اب تقراي زقات ام كستات انتا يمثل حدا عبي حتو وني لا على اللوم نسو دما اتا بدقا مسوات زدحانة تقراي لومي بدقا تطفد يا زلا زبليو بحالي تقراي حماق بعرايكات شوطو حماق ولاد كخ تاي تقورو زبل مسلالو ولاد كحمق كلو ناب قحافة يدربن يقرر منبر لمون اتن تقراي حزوا زلو بوليتيكاو حمق عمل كمي قرنا كنقرمو نخيل اتي كاب ولدو ناب ولدو السقاقر زلو بوليتيكاو تقلمت دو زبللو قزيخة معاسيوم ابز مدبزي كابتي اب سنة لتشحن 13 عامة مرت ترخبة تأمراو عاوت جميرنا كسابت لومي زقاتم زلو ناي سلطان فحفحن مكور راس مريتن كندهسسينام بفلاي دما تحزز السحاب زلو قزياو منقصي فرس ويقصل زبل صبيب كتع نتقراي ناب كمي زبل حدقاي ودقا كم زلون اتنكو مفتح زغونا مسرتا ولوطن حدنتن انتاي مالت مخانون بصفحو كنتنتون اينام كمويو ولدنا حماق بعرايكات شطو حماق ولاد كاختاي تقبرو زبلو زي اب محبرة سبنا استمسرتا مسلا لومي اب بوليتيكا مدرخ تقراي عبي ترقوم حيزو مسيولوم تقراي كاب تاريخو سلطان اخصوم جميرا ببزوح مكران ورد ديبن زحالفت مدريام انت خونا قلت تحز قاط ما زلو وشتاو قصلي كاب تزحالفة زخف اي خوني زلو سنة 21 2013 عامة مرت تقراي كاب انتتاو خوينات تسيا عاوت زبسرت اللو علتيو كل تقراوي بزي عفلالاي دمون عصمون افسيسو ورق او تاريخ زمزقبولو ينيرو انت خونقن زعاوت زي نوي حي صنحن قلو قنات نتي بحبار زمزعاوت نبينو من مبحات زقبر وشرحي لتقراي نابداق ماي تصلمات دفي وايو اتقالسن كل تقراوي نيرو كن دحر 21 سنة مهوراتن تنحنحتو الدباتن بالجنرالات كفرار حمس جمرو اتحادنت كلحلح جمره سلطان نبينخا ناي مبحات صقم نتقراي ناب سعرة كويناتن وعلي بريتوريا نأتوا تقراي مستوم مسنات زرز فتصومولا تعاريقا مس زتوادقولا دقا اتشوم يوميلا كتباروم كلا ناي بحقي بطفاقاتهم ديوم تبايروم ويس سلطان نبينخان مبحات استقبر الشرحيو بسرخة اتمس قرباب تزقبر محزنت كندا يزاكليو حق اونتو زبل حتو ببوزحات تقارو كل عال يرايو إذا محزنت زي بقنعنا تقراي عقما كيان طبطبت دقا حقيفا تتقيمات اللو انت تخون نيرا ناي مدر دار عقما سماي عريقو حد نتاو قزاء تقراي تمليسو تمزابلتينا بمربتهم تمليسوم تقراي ابتي تبهقو مسمر محلوت انت خونقنا اتنقر استولاشو ابتي مبسار عوت 21 سنة 2013 عامة مرت اقوص اصرا قزيو ودقات تقرايز جمرة برقص ودقات بوليتيكاو تقراي كابه ودقات سلطان اخصوم جميرو كقنع انتبله اندات دقوسة زمانات الناقص على زمن خوينو ابزي زمن نادما ابا 2008 عامة مرت اقوص اصرا قز ولا قوان تخونه كابتيس انتتاو كوينات تقرايز تفتصملون ودحار انترينا كعا دحري 21 سنة حماق كحداتيو تفتصمو نلعلي شمونت اوارح زخول حوك وردا كلو دقا بزي منم افلالاي تخاشحوم نصا خوصوا جميروم يوم انت خونقنا اب لعل طفاات زعملوم زحلفه نهزب تقراي زخفل ومسواتي كياخلوم تقراي مليا ناصا كيوصت نبينوم سلطان نخبحتو كله زماخله منغستي مسرت زبلو دباتن مهوراتن بالجنرالات كفرارحو تغيريوم اتبحدنت تقارو عوت معتارز جمره قالسي بحدا ودب كمراح جميرو داقم ناب حسار مكران سعرة كويناتن اعتونا كيفتنا وعلى بريتوريا فرمنا تزقرم نجر حسوت مفاتور تزخونه ودب هوحات بشم ودب وعلى بريتوريا فريمون دحلو من قصة تقراي مبر هوحات اي فرمان يلو عينو بيتشو حاسبو مجلسي هيبويو
እዚ ብጻምእ ስልጣን ዝዓበደ ውድብ ድሕሪ ውዕሊ ፕሪቶርያ እውን እንተኾነ ብናይ ስልጣን ፍሕፍሕ ህዝቢ ብጥሜትን ሕማምን እናሞተ ንልዕሊ 5 ኣዋርሕ ተኣኪቡ እዩ ወላ ትግራይ ጥርሓ ቃርያ እያ እዝለ ኣብ ፀገማ ኣብ ጥምየት ኣብ ሽግር ኣብ ዕርቃን የደቅና ግሪና ይንሕና መኪና ጨውለ ይውሉ ነግረና ያሽራፍ ጨው ይውሉ ኢና ደቅና ለርኢና ሲና ድሕሪ እውን ተመዛበልቲ ከይምለሱ ብዙሕ ፍሕፍሕ ተገይሩ እዩ ኣብ ርእሲ መሬት ትግራይ 41 ሚእታው ተቆሪሱ ምኻዱ እቲ መሪሕነት እውን ኣብ ክልተ ቀፂሉ ድማ ኣብ 4 ተኸፋፊሉ እዩ ወየዳ كناتهم تهم أمن له يلا أخنك ها يلا أخوي أخن حمك الله ها تعرف خناني لا تمينا لا تمنا ولا أخن تحزي أيوة أخوي كورس خني ولا أخني نبعلو طراح كي أكل እተን ተስፋ ዝግበረለን ዕሸላት ውድባት እውን ንኽገማምዓ ዘይተሓለለ ጻዕሪ ዝገብር ከምና ኣቦይ ስብሓት ዝበሉ ነባራት መሪሕነት ትውድብ ዝወለዶ እዚ ተቓሊሱ ዘድሕና ትግራይ የላን ኢሎም ዘዋረድዎ ወለዶ ኣብቲ ጸልማት እዋን ተኣምር ሰሪሑ ንዓለም ኣገሪሙ እዩ ዋላ እኳ ኣብ መወዳእታ ኣያታትና የበላሽዎ እምበር እቲ መንእሰይ ግና ተኣምር ሰሪሑ እዩ ኩናት ዘይከበዶ ዝናይ ብርዒ ወለዶ መሪሕነት ኣይኸብዶን ኣያታትና ክስከፉ የብሎምን እታ መንእሰይ እዚ እዋን ኣያታትና ዝዓርፍሉ ንስኻ ሓላፍነትካ ትሽከመሉ እዋን እዩ ብታሪኽ ከይትሕተት ትመውት ዘላ ትግራይ ኣድሕናም ግዚኡ ሕዚ እዩ ሓላፍነትካ ተረከብ ዓድኻ እውን ምራሕ ህዝቢ ኤርትራ ህዝብና እዩ ሓደ ቋንቋ ሓደ ባህሊ ሓደ ዘርኢ ዘለና ብብልሹ ውድቀት ፖለቲካ ዝተፈላለና ምንሊክ ሓንቲ ጨጉሪ ኣብ ክልተ ጨሪዱ ዝፈላለየና ስለ ዝኾና ካብ ምድማይ ወፂና ንተሓጋገዝሉ ዓውዲ ክፍጠር ኣለዎም ተጋሩ ፖለቲካዊ ተሓሳስባና ክፈላለይ ይኽእል እዩ ኣብ ትግራይ ዘለና ኣመለኻኽታ ግና ሓደ ክኸውን ይግባእ ውሽጣዊ ኣፈላላያትና ኣብ ውሽጢ ሒዝና ምንተ ትግራይ ግና ሓደ ንኹን ኣያታትና ኣብ ሰዓቶም ንግዚኡ ዝምጥን ወርቃዊ ታሪኽ ምስርሖም ዝዝከር እዩ ሕዚ ግና እቲ ግዜ ንዓቶም ዝምጥን ስለ ዘይኮነ ደቂ ግዜ ሓዱሽ ወለዶ ናይ ባዕሉ ሓዱሽ ወርቃዊ ታሪኽ ክጽሕፍ ከም ዝግባእ ዘጠራጥር ጉዳይ ኣይኮነን ሕዚ ኣያታትና ዝዓርፍሉ ብድሕሪት ኮይኖም ልምዶምን ምኽሮምን ዘካፍሉሉ ሰዓት እዩ ዝግብኦም ክብሪ ረኺቦም ድማ ክነብሩ ኣለዎም ክቡራትና ተኸታተልቲ ግዕዝ ቲቪ ንሎም ዘዳሎናዮ ሓበሬታ ኣብዚ ይዛዘም ኣብ ዝቕጽል ክሳብ ንራኸብ ሰላም